يتقبل. الله وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله अल्लाह ताला अंग्रेजों का बेड़ा गर्क करे। उन्होंने रहमान के अंदर इमाला कर दिया है। REH लिखते हैं, RAH होता है, रहमान है, रहमान नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह। कुल हुवा अल्लाहु अहद अल्लाहु अस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। माशाअल्लाह। तार अल्लाह बकाकुम अहसन अल्लाह जज़ाकुम ज़व्वजकुम अल्लाह बिल-हूर अल-ईन फी जन्नात अन-नईम। قل अतार अल्लाह बकाकुम। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। शान रिसालत, शान कुरान, शान मुस्तफ़ा, शान सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन। इलाही
من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها من الجنة والناس في جنات الفردوس. لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. صراط
مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان
خلق الإنسان